هالو ماين فرويند. درس النهاردة أنا جايب لكم فيه جمل مفيدة للمستوى A1. جمل تستخدموها في الديالوجات، تستخدموها في المحادثات، تستخدموها في أي امتحان أنتوا بتعدوا فيه يخص اللغة الألمانية. مش هنطول عليكم ويلا بينا نبدأ، وتابعوني لغاية آخر الفيديو لأن الجمل دي كلها مفيدة ومهمة. Ich ziehe mich an. أنا أرتدي ملابسي. Ich ziehe mich aus. أنا أخلع ملابسي. Ich warte auf den Zug. أنا أنتظر القطار. Ich fahre mit dem Zug. أنا أذهب بالقطار. Kann das Handy benutzen. يمكنني استعمال الهاتف الخلاوي أو الموبايل. Warte, ich mache dir die Tür auf. انتظر، سوف أفتح لك الباب. Ich rufe dich morgen an. سأتصل بك غدا. Was möchtest du? ماذا تريد؟ Wo bist du jetzt? أين أنت الآن؟ Wann wir treffen. متى نلتقي؟ Was meinst du? ماذا تقصد أنت أو ماذا تعتقد؟ Bist du sicher? أنت متأكد؟ Ja, ich bin sicher. نعم أنا متأكد. Ich möchte einen Termin haben. أنا أريد موعد. Ich habe einen Termin. أنا لدي موعد. Ich hatte einen Termin. كان لدي موعد. Ich bin sicher von mir. أنا واثق من نفسي. Ich habe keine Lust dafür, weil ich müde bin. ليس لدي الرغبة في ذلك لأنني متعب. Ich habe keine Zeit dafür. ليس لدي الوقت لذلك. Was ist los? ماذا يحدث؟ Was ist los mit dir? ماذا يحدث معك؟ كده احنا خلصنا درس النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير الفيديو عشان غيرك يستفيد، واكتب لنا في الكومنتات رأيك، ولو ليكم اقتراحات لفيديوهات تانية. ولو ما كنتش اشتركت معنا في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه. تشوس.